السلام عليكم. مرحبا بكم في التي بي الثاني ترافو براتيك ديال لا غام ديزيناج ديالنا. هاد لو ترافو براتيك ان شاء الله غنحاولوا اورغانيزيو لو ترافاي ديالنا، نديروا واحد لي زيتاب، غنمشيو بواحد لي زيتاب باش نعرفوا كيفاش نسبقوا اشنا هما لي سيرفاس اللي غنسبقوا، وشنو هما لي سيرفاس اللي غنوخروا، وشنو هما لي زوستاتيزم، لي زوستاتيزم كيفاش غنديروهم. دونك غنورغانيزيو لو ترافاي ديالنا كوم يلفو. دونك عندنا واحد لا بيس اللي هي ديسان ديفينيسيون ديال واحد لا بيس. هنايا بيس ديال سي 42 مولي جايانا من المول. دونك هاد لا بيس جايانا من المول. دونك السيري ديالنا ديال 200 بيس لونسمون باغ موا بوندون 5 ans. ملي كيكون عندنا دي بيس اللي هما اون سيري خاصنا نقادو الخدمه ديالنا مزيان. دونك خاصنا نديرو لا غام كوم يلفو. ماشي عندنا بيس يونيتير بحال سميتو صافي كندوزو لا بيس ماشي مشكل، ولكن ملي كيكون عندنا واحد السيري خاصنا نديرو لا بيس ديالنا باش نربحو الوقت. باش نربحو الوقت والربح. راه الا ربحتو الوقت غتربحو الفلوس. دونك اول حاجه كنشوفو الديسان ديالنا. بما ان لا بيس مولي جاينا من المول، دونك عندنا دي سيرفاس اللي هما ايزيني. شي وحدين غنأيزينيوهم، شي وحدين ما غنأيزينيوهمش. دونك هنايا كيف كتشوفو عندنا دي سيرفاس ايزيني اون تري فور. عندنا تري فور ديالنا سيرفاس ايزيني. نكملو. هنا عندنا دي سيرفاس اللي هما ايزيني تري فور. دونك يكون عندنا واحد جوج ثلاثة أربعة 5. دونك هادو هما دي سيرفاس اللي هما ايزيني. دونك تري فور ايزيني اللي خصنا ايزيني، وهادشي كامل كيبقى. عندنا دي بي 1 بي 2. نشوفو شناهي بي 1 و بي 2. Donc, là, directement comment on va réaliser la pièce, la gamme des images. C'est un document élaboré par le bureau des méthodes. Il constitue une suite d'ordonnées des différentes phases intervenant dans un process d'exécution d'une pièce. Il comporte toute ou une partie des informations suivantes: la phase ou bien sous-phase, opération classée dans l'ordre des images, croquerie de phase, mise en position de la pièce, repérage des surfaces usinées et des références cotation de fabrication. Donc, la gamme des images qui atteint les phases surface, qui atteint le croquis, qui atteint la mise en position de la pièce. Analyser le dessin. Normalement, أول حاجة خاصنا نشوفوا هذا لو ديسان أشنو هو، ناناليزي ونعرفوا شنو كاين هنا. دونك هنا كيف كتشوفوا بي 1 و بي 2. دائما ملي كتشوفوا واحد لو ديسان ديالنا فيه بي، لي بي عرفهم سون دي بروت. دونك بي 1 بي 2 بي 3 بي 4 سو سون دي سيرفاس بروت جايين بروت، ما غنقيسوهمش ما غنإيزينيوهمش. عندنا هنا 1 2 3 4 و 5. ال 1 و 2 و 3 و 4 و 5 très fort, ce sont des surfaces à usiner en très fort. هنا سي اش الى لقيتو في الديسان واحد سي اش بحال هذا مكتوب هنا سي اش، عرفوا بان سي ان شونفران. لقيتو ار هنا ار سي ان غايون، عارفينو هذا. لقيتو ار ا سي لا ريغوزيتي ليتا سيرفاس. لقيتو شي ار ا 12.5 سي لا ريغوزيتي. diamètre sur le diamètre. لقيتو هنا 4 4 فوا diamètre هنايا فوا diamètre 7 plus ou moins 4 dixièmes A 90 plus ou moins 10 signifie 4 trous dans le diamètre. عندنا 4 ديال لي trous. دونك هنا في هاد البلاصه عندنا 4 ديال لي trous. عندنا واحد جوج وعندنا من الجهه الاخرى 3 و4 وبيناتهم لونطراكس ديالهم بيناتهم 90 دوغري. دونك هنايا دون لونطراكس 90 plus ou moins dans les surfaces 2. donc خاص يكونوا لوكاليزي، يكونوا قادين هادوك لي سيرفاس. دونك اول حاجه كنشوفوا هكا. دونك شنو اللي بغينا نصاوبوا دابا هنا؟ غندير واحد السيرفاساج. عندنا السيرفاساج ديال 2 كيف كتشوفوا السيرفاساج ديال 2. عندنا واحد البيرساج ديال 20 هنا اشات البيرساج، عندنا الشونفران ديالو خاصنا نبيرسيو غنديروا الشونفران. عندنا هنايا واحد لاماج وواحد البيرساج. دونك 4 ديال لي ترو غنديروا لهم بيرساج اي لاماج. هما لي زوبيراسيون اللي غنديروا. دونك سيرفاساج ولا الدريساج كتسمى يا سيرفاساج يا دريساج، وهنا البيرساج بيان سي دو سويت. دونك هنا في لي ماشين، هنا لا ماشين غنستعملوا التورناج وعاد الفريزاج وعاد الفريزاج ولا التورناج والبيرساج بيان سي دو سويت. دونك حنا غنمشيو ناناليزيو دقه بدقه باش نفهموا. خصنا ناناليزيو دقه بدقه. دونك نمشيو لهنا صافي مزيان هذا. نمشيو لهنا طابلو des opérations élémentaires d'usinage de la pièce.
دونك هنا الطابلو هذا كيديروه المبتدئ اللي يلاه كيتعلموا ولا اللي باغي سميتو يورغانيزي الخدمه ديالو كيديرو. هاد الطابلو اش فيه؟ فيه لي غوبير دي سيرفاس ديالنا، فيه لي ديمونسيون، كوت دي ليزون، فيها الانترفال دو توليرونس، فيها لا ريغوزيتي، فيها لي جيومتريك سبيسيفيكاسيون جيومتريك، فيها لي زوبيراسيون اليمونتير دي زوتي والسامبوليزاسيون. دونك غنبداو بالدي 1. شنو هو هاد الدي 1 هذا؟ نبداو بالدي 1. دونك هنا يا دير هنايا تبدا سميتو بالان هنايا، هذا الان و 2 و 3، ولا تسميه بويسكو هذا سي ان ديامتر درت ليه دي 1. شحال من ديامتر عندي؟ شحال من هنا في لابيس شحال اللي ديامتر عندي؟ دي 1 هو هذا، وعندي دي 2 اللي هو الكات، ولا دير الان هو الكات بحال دي 1. غنشوفوا دي 1 دابا اش عنده. الا مشينا بدينا بالدي 1 نورمالمون دي 1 ها هو الدي 1. لي ديمونسيون ديالو عنده واحد لاكوت شحال في الديامتر ديالو؟ الديامتر ديالو 4 فوا ديامتر 7. دونك نكتبوا هذيك لاكوت اللي فيه في الدي 1 هاد لاكوت هذه نكتبوها كامله. دونك عنده ديمونسيون ديالو، عنده الكات ديامتر 7 بليس هنايا عنده واحد الليزون. واش عنده واحد الليزون؟ عنده كوت ليزون اونتر شي حاجه. غنمشيو للدي 1 ونشوفوا واش عنده واحد لا ليزون اونتر شي حاجه ولا لا. هاد اللاكس ديال الدي 1 هو هذا، عندنا واحد لا ليزون شفتوه ها هو هاد لا ليزون، عندنا واحد لا كوت ليزون ما بين هاد اللاكس ديال هاد دي 2 نسميوه دي 2. دونك عندنا ار 29 بليز او موان 3 ديزيام ديال الا ما عندناش ما نكتبوهاش، الا ما عندناش حتى ليزون ما نكتبوهاش. دونك هنا عندنا واحد ليزون، عندنا شي ليزون اخرى معاه هنا في هاد الديامتر هذا، هاد الديامتر عندنا شي ليزون اخرى معاه ما عندنا حتى ليزون، عندنا غير هادي غنكتبوها. دونك غنمشيو غنكتبو بان عندنا ليزون مع دي 2 اللي 4 نورمالمون هي 4. بغيتو تكتبوها هكا، ما بغيتوش ما بغيتوش ديروا هنايا راه عندكم لو شوا ديروه هنا الان. نبداو بالان سيدي حنا مع الكات يلا باش ما نبقاوش تخربقوا. هنا غنديروا الكات، عنده ليزون مع الكات، هنا الكات. دونك عنده ليزون مع الكات ديالنا. دونك هنا عنده ليزون مع الكات، شوفوا هنايا عنده ليزون مع الكات ديالنا باش ما يبانش، باش ما يبقاش لينا لو بروبليم. هنا اف 2 ديالنا غنديرو 2 ديالنا، حيت اف علاش درنا اف هي لا سيرفاس ديالنا بلان. دونك 2 هنا نورمالمون كاينه 3، هنا نورمالمون كاينه 4 كاينه 4 هنا، وكاينه 5 سي بون، كاين هنا 5. دونك نديرو حنا هكا باش ما تلفوش في الاول. ولكن الا بغيتو كادو سميتو لي ديامتر ولا سيرفاس اف 1 اف 2 اف 3 اي انسو دو سويت. دونك 2 ديالنا نشوفوا 2 ديالنا فين هي 2 ديالنا. نورمالمون 2 هو هاد لا سيرفاس هادي، هو اف 1 اللي درنا 2 ديالنا هاهي الاولانيه. ما كملناش دي الان. هنا لا ريغوزيتي لي تي ديالها بلوز او موان، هنا لي تي ديالها هنا بلوز او موان 6. دونك بلوز او موان 3 يعني 6 سميتو 6 ديزيام. هنا ار ا سوف لي زانديكاسيون ما عندناش واحد ار ا هنايا. دونك هنا ار ا جينيرال. دونك جينيرال الا كانت عندنا هنايا غنديروها ار ا لا ريغوزيتي كنحطو 12 ديالنا. دونك نورمالمون 12 ديالنا سبيسيفيكاسيون جيومتريك مع شي حاجه دي باينه شي دي هنايا، دي هنايا دي ا ولا الان ولا الان ديالنا مع شي حاجه نكتبوها. ما كاينه حتى سبيسيفيكاسيون جيومتريك انديكا دونك ما نديروهاش، ما كايناش. هنا اوبيراسيون اليمونتير. اوبيراسيون اليمونتير يعني اش غنديرو؟ واش نديرو فينيسيون ديريكتومون بويسكو عندنا لا ريغوزيتي طالعه وعندنا لي تي طالعه حتى هي غنديرو فينيسيون ديريكت، غنفينيو ديريكتومون يعني غنبيرسيو غنفينيو ديريكتومون ما عندناش شي بروبليم. دونك هنا لي تي ديال لو ديامتر ديالنا ماشي هنا هاد لا ليزون، انما هو لي تي ديال لو ديامتر ديالنا اللي هي هادي. دونك خاصها هادي تمحى ودار 0.8 خاصها تكون 0.8. دونك خاصها تكون 0.8 لي تي ديال لو ديامتر ديالنا. دونك لي تي ديال لو ديامتر ديالنا. دونك غنمشيو ل 2 نمشيو ل 2. 2 عندنا واش عندنا واحد لاكوط عندنا واحد لونغور بحال لونغور من هنا لهنا، يعني ما بين هنا وهنا لونغور. ما عندنا حتى لا لونغور، ما عندنا حتى لاكوط ديالو، يعني الديمونسيون ديالو ما كاينش، الديمونسيون ما كاينش. ولكن واش عندنا واحد ليزون مع شي حاجه نشوفوا واش عندنا ليزون 2. عندنا واحد ليزون شفتوها ها هي ديال 13 بليز او موان
0,8 مع B1. دونك عندنا واحد الليزون مع B1. دونك عندنا واحد الليزون مع B1. دونك عندنا واحد الليزون مع B1. دونك هادي إلا عندنا مع B1 هذا الليزون مع B1. عندنا واحد الليزون أخرى ولكن ما بين 3 حيت 3 باقي ما وصلناش، يعني 3 هي اللي ليزون مع 2. دونك هنا نشوفوا غير مع من هي الليزون مع B1. دونك غنديرو B1. هنا لا ريغوزيتي ديالها إلا شفتو هنايا نمشيو عاوتاني هنا لي تي ديالها 13 بليز او موان 0,8 إلا ضربنا على جوج غنلقاوها 1.6. لا ريغوزيتي ديالها ار ا لا ريغوزيتي ديالها هي 1,6. واش عندها واحد سبيسيفيكاسيون جيومتريك ديالنا لي سبيسيفيكا ها هي 2 بلانيتي. عندنا بلانيتي سبيسيفيكاسيون 0,02. ها هي خاصنا نديروها نورمالمون. ها هي 0,02 هنا 0,02. دونك هنا عندنا واحد البلانيتي ديال 0,02. عندنا واحد 0,02 درناها سبيسيفيكاسيون جيومتريك ديالنا. دونك هنا عندنا لا ريغوزيتي نورمالمون عندنا لا ريغوزيتي ناقصه. عندنا لا ريغوزيتي هنايا ناقصه، خاصنا نديرو لي بوش دومي فينيسيون لي بوش و فينيسيون. دونك غنديرو لي بوش و الفينيسيون. دونك ديزيناسيون نديرو اف او. بغيتو ديرو واحد او اي بوش ولا ديرو جوج اي بوش و جوج فينيسيون بلا اف. سامبوليزاسيون اللي غديرو في لاكام ديزيناج ديالكم. دونك في لاكام ديالنا. دونك هنايا ها هي نمشيو ل 3 نمشيو ل 3. ها هي 3 شفتوها. هذا هو هذا السيغفاساج هذا ديال لاماج. هذا السيغفاساج عندها واحد لاكوت نورمالمون. واش عندها لاكوت هنا شي دياماتر؟ ما كاينش شي دياماتر. شفتوه ما كاينش. ولكن عندنا واحد الليزون مع 2. دونك لا ليزون عندنا مع 2. لا ليزون مع 2 اللي هي 12 اللي هي 12 بليز او موان اللي هي 12 0 ناقص 0,5. هذه هي لاكوت اللي عندنا. تري بيان. لا ريغوزيتي ديالها كاينه مافيشي شي ريغوزيتي؟ لا ما كايناش. لا لي سبيسيفيكاسيون جيومتري ما كايناش. دونك هنايا كنشوفوا لا ريغوزيتي ديالنا ما كايناش، يعني عندنا 12 جينيرال ديالنا لي تي ديالها 0,5. ها هي 0,5. سبيسيفيكاسيون جيومتريك ما عندناش. دونك لي زوبيراسيون اليمونتير غنديرو فينيسيون ديريكت حيت بويسكو عندنا الانترفال تورونس طالعه وعندنا لا ريغوزيتي طالعه غنديرو فينيسيون ديريكت. فريز الامي غنفينيو ديريكت. غنمشيو للكات دابا. غنمشيو للكات عندنا ان دياماتر. هاد الدياماتر ديمونسيون، يعني عندنا ديمونسيون ديالو دياماتر ديال 20 اش 7. دونك غنكتبو دياماتر ديال 20 اش 7. واخا عندنا شي ليزون معاه ما عندنا حتى ليزون. يعني واش عندنا ليزون؟ هادي راه عندنا مع الان هو اللي عطانا ليزون مع الكات. دونك هنا ما عندناش شي ليزون. ما عندناش شي ليزون مع شي حد. دونك ما عندناش شي ليزون مع حتى حد. دونك ما غنديروهاش. لي تي ديالنا اش 7 غنديرو لي تي ديالنا هو اش 7. دونك هنا اش 7 غنمشيو للطابلو يا اما نديرو اش 7 هنا واش اش 7 ولا نمشيو نجيبوها بالطابلو بحال لي تي ديالنا اش 7 نديرو اش 7. فوالا هنا سميتو لا ريغوزيتي ديالنا تلقاوها مافيشي 1,6. ها هي 1,6. شفتوها. عندنا واحد دي سبيسيفيكاسيون جيومتريك. عندنا دي سبيسيفيكاسيون جيومتريك الكارت ها هما. عندنا واحد لا كوكسيليتي مع البي 2 وعندنا لا بيربونديكولاريتي مع 2. دونك خصنا نديروهم بجوج. ها هما اللي مافيشين. شفتو. دونك لي زوبيراسيون اليمونتير ديالنا غيكون عندنا كنعمرو هاد الجدول هذا بهذاك الشيء باش ناناليزيو الديسان ديالنا مزيان، نوليو نعرفو ناناليزيو الديسان ديالنا. خاصنا نميتريزيو هاد الجدول هذا، وهاد الشيء راه ساهل. غنصيفطو لكم وقراوه مزيان راه ساهل. دونك هنا لي بوش بويسكو عندنا الار ا راه شرحناها في البروميير كور ديالنا ملي كيكون عندنا الار ا ولا ريغوزيتي مفينيه بزاف وكيكون عندنا حتى لا بريسيزيون. لا بريسيزيون هنايا كاينه واحد لا بريسيزيون هنايا مصيريه مزيان. دونك غنديرو لي بوش دو ديفينيسيون والفينيسيون. اش من اوتي غنخدمو اوتي اناليزي. دونك غنديرو اوتي اناليزي. نمشيو دابا للسان. ديالنا لي شونفران. سي ان شونفران 5 سي ان شونفران. ها هو 5 سي ان شونفران. دونك شونفران لاكود ديالو هو شونفران 1 فوا 1 فوا سميتو نكتبو الديمونسيون ديالو 1 فوا 1 فوا 1. عنده واحد ليزون شونفران نورمالمون ما عنده حتى ليزون مع شي حتى حد. ما عندوش لا ريغوزيتي ديالو راه كاين لا ريغوزيتي ديالو 1 ديال 12.5.
نقدر نديرو لا ريكوزيت ديالنا راه عندنا ها هنايا بلس 1 بلس سميتو دونك عندنا واحد الانترفال دو توليرونس ديال بلس 1 دونك انترفال دو توليرونس ديال 1 وهنايا 12.5 ما عندناش شي سبيسيفيكاسيون جيومتريك ما عندناش دونك غنديرو فينيسيون ديريكت دونك حنا خديناهم كاملين كاع لي سيرفاس ديالنا لي ايزيني درناهم هنا علاش باش نشوفوا شكون اللي غنسبقوا وشكون اللي ما غنسبقوش كيف كتشوفوا هنايا عندنا واحد عندنا الدو هنا هادي عندنا مع الكات هاد الليزون مع الكات يعني هاد الان ما غيتصاوبش تيتصاوب الكات دونك الان ما غيتصاوبش تيتصاوب الكات 3 عندنا واحد الليزون مع الدي 1 وعندنا مع الدو دونك 3 ما غتصاوبش تتصاوب الدو والدي 1 شوفوا معايا دونك 3 ما غتصاوبش تتصاوب الدو والدي 1 هنا هذا ما عندنا حتى ليزون شفتوه ما عندنا حتى ليزون نقدر نخدموه هو الاول وهذا هذا ما عندوش حتى ليزون نقدر نخدموه حتى الاول كاع لي سيرفاس اللي هما مليين مع البريت ولا ما عندهم حتى ليزون هما اللي كنسبقوا كاع لي سيرفاس اللي ما عندهم حتى ليزون مع شي حد وعندهم ولا غير مع البريت هما اللي كنسبقوا دونك هذا كيف كتشوفوا هذا مع هاد الجوج هادو هما اللي ما عندهم حتى ليزون شفتوا يقدر نسبقوهم بجوج نقدر نخدموهم بجوج سو كلير دونك هنا عندنا ليزون غير مع بي 1 وبي 1 هو البريت ديالنا دونك 2 و 3 و 5 2 و 3 و 5 هما كيبانوا ليا دابا 2 هاد الدريساج هذا ولا السيرفاساج هاد الدريساج هذا و 3 و 4 دونك 2 ماشي و 3 2 و 4 و 5 2 و 4 و 5 ها 4 ديامتر والشونفر دونك هاد الدريساج هذا وهاد البيرساج هذا وهاد الشونفره نقدر نديروه هو الاول اللي غنديرو حيت ما عنده حتى ليزون علاش بدينا دابا حنا هذا باش تعرفوا دونك هنايا ما عندنا حتى ليزون نقدر نبداو بهم هو الاول ولكن هذه في حالات خاصنا شوفوا هنايا ولكن راه كاين واحد سبيسيفيكاسيون جيومتريك مع الكارت اللي هي مع بي 1 هاي عندها واحد ليزون واخا ما كايناش هنا عندنا ليزون جيومتريك دونك مع البي 1 البريت اللي هو بي 1 هو هذا البي 1 ومع الاف 1 اللي هو 2 دونك الاف 1 هو اللي هو 2 دونك هذا هو 2 اف 1 اللي هو 2 دونك مع 2 ماشي مشكل الا عندنا واحد بيربونديكولار نقدر نخدموا الدريساج هو الاول ندريسيو 2 هو الاول او ميم طون نخدموا نبيرسيو وناليزيو ونديرو شونفان دونك غيجيو هما في نفس سميتو يعني عندنا البيربونديكولاريتي الا دريسينا وشاريوتينا او بيرسينا سميتو غيجينا واحد لا بيربونديكولاريتي وبي 1 راه عندنا الليزون مع 2 حتى هي بي 1 دونك هنا الليزون كيعطيونا هما اللي خصهم يديروا هما الاولين وهما اللي كنبازيو عليهم في ليزوستاتيزم دونك الا بغينا نخدموا 2 ولا الا بغينا نخدموا الكات ديالنا خاصنا نديروا ليزوستاتيزم ماكسيموم ديالنا سير بي 1 شتي حيت عندهم واحد الليزون معاه سير بي 1 دونك هنا هو كيبان ليا حتى ليزوستاتيزم ديالي كيفاش غندير ليزوستاتيزم ديالي دونك هنا كنمشي كندير واحد الكراف كنحط واحد الكراف اش عندي بي 1 و بي 2 ياك بي 1 و بي 2 عندي اف 1 اللي هي نورمالمون بزاف بور بوينت عندنا اف 1 هي الان دونك اف 1 هي الان وعندنا الاف 1 هي 2 دونك الاف 1 هي 2 عندي هنا دونك الاف 1 هي 2 ما عرفتش باقي عندي هذا الكراف هذا دونك هنا اف 1 هي 2 اف 1 هي 2 دي 1 جو بونس دي 1 هنا اف دي 3 هذا نحب نقاد هادشي هذا دونك نكملو دونك هاد الجدول هذا نديرو سو فورم دان شيما دونك هاد الجدول هذا نديرو سو فورم دان شيما دونك نديرو بان بي 1 عنده واحد ليزون مع 2 دونك بي 1 عنده واحد ليزون شوف بي 1 عنده واحد ليزون مع 2 اللي هي 13 ها هي فوالا 2 عاطي ليزون ل 3 وعاطي ليزون ل 4 عاطي ليزون ل 3 وعاطي ليزون ل 4 الليزون ديال 3 بيناتهم 2 الا شفنا 2 هنا دونك 2 ها هي عطى ليزون ديال 12 ها هي وعاطي ليزون ديال الكات ديال البيربونديكولاريتي شفتوا عاطي الجوج دونك 2 عاطي الجوج عاطي 3 والكات دونك عاطي 3 وعاطي الكات ها هي عاطي 3 وعاطي الكات وهنا دونك هنا الان عاطي لي سميتو دونك والكات هنا
عاطي الان، عاطي الان بانها الريون ديال لونتراكس ديالنا. دونك لونتراكس ديالنا عاطي الليزون بيناتنا، والان عاطي التروا. دونك لا الان عاطي التروا. الا شفتو هنايا الان عاطي التروا. دونك هنا 4 ملم، هنا 4 ملم مع الديامتر. دونك الديامتر ديال الان خاص يكون 4 ملم، 4 ملم من هنا و4 ملم من هنا. دونك عاطي الان. دونك غير من هنا، غير من هنا كنشوفو، غير من هنا وكنديرو هاد الشيما هذا. وعندنا الكات عاطي الشونفران ديالنا، الشونفران ديالنا ديال دي 2. دونك نقدر نديرو هاد الخطوط هادي اللي هي الشيما، نعرفو شنو كاين. دونك هنايا لي بريت بي 2 ما عندنا حتى ليزون معاه. دونك كيف كتشوفو هنايا 2 هو اللي عاطي لي ليزون بزاف، يعني 2 هو اللي غيتصاوب، هو الاولاني. دونك ما يمكنش لينا نصاوبو 3 بلا 2. خاص يتصاوب 2. دابا النيفو الاولاني هو 2. عندنا 2 عاطي بزاف. وعندنا هنايا الكات. الا بغينا نصاوبو دابا الان ولا 5 ما غنصاوبوش الا الا صاوبنا الكات، حيت الكات هي اللي عاطيه لا ليزون ديالنا. وعندنا الان حتى هو خصو يتصاوب هو الاول عاد يتصاوب 3. وعندنا الكات خصو يتصاوب هو الاول عاد يتصاوب 5. دونك الا بغينا نشوفو دابا في النيفو ديالنا، النيفو الاولاني الا بغينا نديرو النيفو الاولاني. دونك الا نديرو نيفو 1، نيفو 0 كنديرو نيفو 0. ها هو نيفو 0. نيفو 0 كنحطو فيه لي بريد ديالنا. حنا ما غنصاوبوش لي بريد ديالنا بي 1 وعندنا بي 2. نيفو 1 نيفو 1 نيفو 1 اللي غيتصاوب هو الاولاني. نيفو 1 هما اللي غيتصاوبوا. دونك نحطو فيهم اول حاجه غنحطو نحطو 2 بويسكو 2 هي الاولى حيت عندها ليزون مع البريد. نشوفو من هنا هاهي اللي ما عندهمش لي ليزون، عندنا 2 هي اللي عندها ليزون مع البريد صافي. دونك كاع اللي عندهم لي ليزون مع البريد كنحطوهم في النيفو 1. النيفو 1 دونك 2 هي اللي عندها ليزون. هنا ال4 و5 ما عندهاش ليزون مع تا كوط، ولكن عندها مع بي 1. دونك بي 1 حتى هي ال4 عندها مع البي 1 ومع 2. دونك ال4 و5 كلهم اللي ما عندهمش ليزون كنحطوهم في النيفو 1. دونك هنا غنرجعو وغنديرو هنا ال4 و5 في النيفو الثاني 2. وعندنا ال4 اي 5. نيفو هنا اللي هو 2. نيفو 2 غنمشيو اللي عندهم لي ليزون مع النيفو 1. دونك هما اللي خصهم يكونوا. دونك اللي عندهم النيفو خصهم يتصاوبوا هادو. يتصاوبوا 2 وال4 و5، يعني اللي عندهم سميتو لي ليزون مع 2 هما اللي غيتبعوهم. دونك هما اللي غيتبعوهم. نشوفوا مع من كاين 2 ليزون مع 2. دونك هنا هادي ليزون مع 4 ما كايناش، هادي ليزون مع 2 مع دي 1. دونك هنا دي 1 باقا ما تصاوباتش، يعني عندها مع الكات، عندها مع الكات. ها هي دي 1 عندها مع الكات، ها هي عندها مع الكات. دي 1 عندها مع الكات. دونك الان هاي دونك الان عندها مع الكات. ها هي الكات تصاوبات، يعني نكتبوا الان هنا ماشي مشكل، نكتبوا الان هنا الكات تصاوبات ديجا. الان نديروها دونك الان عندها ليزون. هنا 2 درناها ديجا. هادي عندها مع 2 ودي 1. دونك 3 يقدر تصاوب مع الان نيت حيت عندها مع 2. دونك هنا يقدر تكونوا في نفس النيفو. دونك هنايا الان و 3 1 و 3 نمشيو اسيدي بقات لينا الان و 3 صافي هما اللي كاينين. عندنا الان و 3. دونك نيفو 2 الان و 3. نيفو 1 عندنا 2 و 4 و 5. دونك النيفو الان غنخدمو 2 و 4 و 5، والنيفو 2 غنخدمو فيه الان و 3. دونك لا فاز الاولانيه هنا، لا فاز اللي هي هي لا فاز 10. هذه غتكون لا فاز 10، وهذه غتكون تو سامبلومون هذه غتكون لا فاز 20. غير بالتحليل ديال لو ديسان ديالنا كنحلو غير بشويه. دونك هادشي ما غتجيوش تفهموه سير بلاص. راه خصنا نديرو لي زيكزيرسيس ونعطيكم واحد ليكزيرسيس تي بي، وحاولوا ديروا هاد ليزون تعمروا لي هاد لو طابلو هذا وراكم غتفهموا الا عمرتوا لي هاد لو طابلو كوم يلفو. دونك لا فاز 10 ولا فاز 20. دونك 2 و 4 و 5 غنمشيو سميتو الديسان ديالنا نشوفوا 2 ها هو 2 اللي هو دريساج، وال4 و5 وال4 و5 هو الشونفران. دونك هاد 2 وال4 و5 فين نصاوبوهم؟ دونك التورناج نورمالمون خاصنا نديروهم في التورناج. الا بغينا نديرو ال4 و5. دونك هنا
هنايا لا فاز ديالنا غتكون طوناج. فوالا ها هي الطوناج. ولا فاز ديالنا بويسكو فيها البيرساج ولا لاماج، هذه البيرساج ولا لاماج نقدر نديروها في البيرساج، ها في البيرسوز ولا في الفريزاج، بحال في البيرسوز، بيرسوز ولا الفريزاج، بيرسوز. هذه لا فاز ديال البيرسوز. دونك غيبيرسي تما وغيشونج. دونك اجي دابا نشوفو هنايا ليزوستاتيزم ديالي في النيفو، ايزوستاتيزم ديالي، ايزوستاتيزم، ايزوستاتيزم ديالي. غنجيو غير من هنا ليزوستاتيزم ديالي وغندير دو بوان. دابا هنايا النيفو 2 و 4 و 5 الا بغيت نحط ليزوستاتيزم ديالي خاصني نشوف الليزون بيناتهم. الليزون شكون اللي معاهم الليزون مع البي 1 والبي 1. دونك البي 1 خاص يكون فيه الماكسيموم، البي 1 خاصنا نحطو فيها ليزوستاتيزم ديالي. دونك ليزوستاتيزم ديالي خاصهم يكونوا في البي 1. شفتوها البي 1 غير البي 1 خاصنا نديرو ليزوستاتيزم ديالي في البي 1. غنجيو لهنا نشوفو ليزوستاتيزم ديالي ونحطوهم. ايزوستاتيزم فين غنحطوه ايزوستاتيزم، هنا ايزوستاتيزم نورمالمون مع من كاين لي ليزون. دونك الا بغينا نصاوبو الان و 3 خاصنا نحطو لي ليزوستاتيزم ديالنا في الكات، وخاصنا نحطو ليزوستاتيزم ديالنا في الدو. ها في الكات وفي الدو، دي ان راه هي غتصاوب حتى هي. دونك الا بغينا نحطو الان خاصنا نصاوبو نحطو ليزوستاتيزم ديالنا في الكات، هنا في الكات و في الدو. دونك ليزوستاتيزم ديالي غيدارو في الكات و الدو. ها في الكات وهنا 2 في الكات 2. غادي نشوفوا شكون هي سيرفاس بريمير وسيرفاس سكوندير. دونك واش الكات ولا 2. يعني نمشيو دابا لا بريسيزيون لي تي لانترفال دو توليرونس، لانترفال دو توليرونس. دونك هنايا لانترفال دو توليرونس ديال هادي ديال الكات هي 0.8، يعني نشوفوا ديال 2 كاينه 0.5. شفتوها 0.5. دونك شكون هي اللي بريسي 0.5 ياك، يعني 2 هي اللي غتكون سيرفاس بريمير يكون فيها الماكسيموم ديال لي زوستاتيزم، والكات غيكونوا فيها سكوندير. يعني هنا في هاد لاغاس هادي غتكون 2 هي اللي بريمير، غتكون 2 هي اللي بريمير مع بريمير. دونك هي اللي بريمير بريمير والكات سكوندير تكون سكوندير. يعني 2 الا مشينا ل 2 واش سيرفاس واش سيلندريك ولا بلان. 2 ديالنا الا كانت عندنا فوالا هنا بلان، دونك بلان غتكون فيها شحال ديال لي زابوي، غيكون فيها 3 ديال لي زابوي. دونك هنا غيكونوا عندنا 3 ديال لي زابوي. بريمير غتاخذ لينا 3 ديال زابوي، كون كانت سيلندريك غتكون تاخذ 4 هنا 3 ابوي. 3 زابوي غناخذوا 3 زابوي هنايا في الكات 3 ديالنا. وفي السكوندير ديالنا بويسكو الكات غيكون هو البيرساج ورا ليزاج ديالنا، الكات ديالنا هو لا ليزاج، ها هو الكات غيبقى لنا حيت البياسه سيلندريك غتكون عندنا سونطراج كور. دونك الكات و 5 الكات و 5 غيكونوا في الكات سكوندير. هنا السكوندير غتكون فيها الكات و 5. دونك هنا 3 زابوي غيكونوا اونتر بارونتيز ال1 اونتر بارونتيز 1 ال1 2 3. تري بيان سي بون. ويكون سكوندير هنا بي 1 بي 1 شفتو هنا بي 1 في ليزوستاتيزم الاولانيه. بي 1 فين هي غيكون عندنا بي 1 ها هي غيكون هنا ابوي بلون، هنا البلان سيرفاس بلان. دونك غيكون عندنا ابوي بلون تما ابوي بلون غنحطو ابوي بلون عندنا هنا في البي 1 غيكونوا ابوي بلون. شوفوا كيفاش كنحلل بشويه عليها وغادي وخدام. دونك هنا غنمشيو ديريكتومون غنشوفو لي غنشوفو ديريكتومون لي زيناج. عندنا هنايا لي فاز ديالنا فاز تورناج رياليزي. شنو غنرياليزيو هنا؟ غنرياليزيو الان غنرياليزيو 2 والكات و5. هنا البيرساج شنو غنرياليزيو؟ غنرياليزيو الان و 3. دونك هما هادو. Donc, rédaction de la gamme d'usinage, elle comporte différentes phases de la sous-phase. Cette gamme doit regrouper toutes les indications nécessaires et suffisantes pour réaliser la pièce. هنا غنمشيو وغنشوفوا لا gamme ديالنا. الله يجزيكم بخير. غتشوفوا معايا هاد لا gamme هادي. Donc, tournage. Référence de la mise en position. اش قلت لكم B1 ياك ابوي بلون سور B1. علاش غنديروا لابوي بلون سور B1؟ حيت عندنا واحد لا ليزون مع ديال 13 ديال 13 هي سور لا ليزون ديال 13 سونطراج كور سور B2. B2 انا ما شفت هاد لا ليزون ديال B2. هاي عندنا واحد سونطراج كور مع B2 شفتو هاي الكات مع B2 شفتو ديامتر 2. دونك هنا B2 راه عندنا واحد لا ليزون مع B2 ماشي B1. دونك B2 ماشي B1 ليزون مع B2. هنا ليزون مع B2 ماشي B1. هنا
ديال بي 2 هنا بي 2 ماشي بي 1 بي 2. دونك عندنا ليزون مع بي 2 ولكن ديال هنا الانترفال 2. دونك علاش خدينا بي 1 حيت عندنا الانترفال هنايا دو توليرونس 1.6 وهنا 2. دونك 1.6 راه بريسي. دونك غنمشيو غنديرو ابي بلون ديالنا. هاهي ابي بلون سير بي 1 حيت عندنا واحد ليزون هنايا وسونطراج كور دوزيام اللي هي مع بي 2 حيت عندنا واحد. علاش كنديرو هادشي هذا. دونك دابا غنديرو السونطراج كونسونطريك سيغ بي 2. دونك سونطراج كونتر لي زابوي يعني غيكونوا لي مور هنا لا فين غيكونوا غيصيروا ليا. دونك اليزي دي 2. دونك اليزي دي 2 نقدر ناليزيو هو الاول اليزيو باش نجيبو بيربونديكولار يا اما ندريسيو نفينيو في الدريساج وناليزيو بحال ياك ما يا ناليزيو يا ندريسيو حيت غيداروا او ميم طون هاد لي زوبيراسيون غيداروا في ميم اوبيراسيون. دونك ما غنديمونطو لا بيس لا والو. وكنحط لي كوطاسيون ديالي كنحط هنا لي كوطاسيون ديالي كوم الفو لي كوطاسيون شفتو 13 ولي كوطاسيون ديال الشونفران اي انسي دو كنحط لي سميتو لي زوستاتيزم ديالي وكنحط لي سبيسيفيكاسيون جيومتريك ديالي. دونك تو بارالي لي زوتي ديالي لي انسترومون دو ميزور الريغوتاس باش نشوف لا ريغوزيتي ديالي الشونفران الطومبوليس باش نخدم تي ال دي هذه طومبوليس. دونك طومبوليس باش نديرو لي طومبو ديالنا ولا الميكرومتر انتيريور على فاز الاولانيه ديال لي بون ديال سميتو لا فاز ديال التورناج. هذه البيرساج اي لاماج البيرساج ديال لاماج دابا تصاوبات هذه ما عندنا ما نديرو بها نلونو غير البلايص اللي باقي ما تصاوبوش. دونك كيفاش غنشدوها كيف قلت لكم قبيله. دونك انا ابي بلون سور اف 1 هي ها هو ابي بلون فين قلت لكم انايا ها هو مشينا لهنا درنا ابي بلون ها سور 2 اللي هي ابي بلون والسونطراج كور على الكات ها هي الكات. دونك ابي بلون ديريكتومون ابي بلون على 2 ديالي ها هو لي ريفيرونس ديالي والكات ديالي ها هو الكات ديالي سونطراج كور ديريكتومون. علاش غنديرو سميتو حيت عندنا واحد الليزون ديال 5 ديال هنايا. وعلاش غنديرو حيت عندنا واحد الليزون ديال ار. علاش كنديرو لي زابوي ديالنا من هذاك الجدول اللي درنا في الاول. غنديرو لي زوستاتيزم ديالي كوم الفو غنشوازيو لي سيرفاس ديالنا مزيان سيراج كونتر لي زابوي السيراج ماشي مشكل كونتر لي زابوي ديالنا بيرسي 4 ترو البيرسيو اون فينيسيون حيت ما عندناش واحد سميتو نفينيو ديريكتومون واللاماج ديال اف 2 لاميو هادي صافي سالينا. دونك هذه هي لا دام ديزيناج ديالي. دونك غنحاول نصيفط لكم ونحاول عافاكم عاودوا شوفوا هذا. غنصيفط لكم الكور وغنصيفط لكم هذا الفيديو هذا وشوفوا وغنصيفط لكم واحد تي بي ديروا بحالو صافي ديروا بحالو شوفوا غير هذا وقراوه. راه جو سي كو هادشي صعيب عليكم شويه ولكن ديروا شويه ديال لي زيفور وبلي زيكزيرسيس باش غتفهموا. راه ما غتفهموش بيكزيرسيس واحد ولكن الا درتو لي زيكزيرسيس بزاف كونوا على يقين غتفهموا مزيان.